البنات، وش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل ملاح، وهاد la vidéo تلقاكم كامل بخير. مرحبا بكم معايا، مرحبا بكامل كامل حبيبات قلبي اللي دخلوا عندي جداد. هاني جيت نطلع عليكم اليوم فيديو جديد، فيديو خفيف وظريف. وش نقول لكم، كملوا معايا la vidéo حتى للاخير. واللي راهي تشوف فيا لاول مرة نقول لك حبيبتي ديري abonner ومرحبا بك معايا. وهنايا كنا في اليوم الثاني. على بالكم بلي اهلي كانوا جو عندي نهار الحد وريحوا معايا الحد والاثنين، ونهار ثلاثة ناضوا بكري راحوا. تقدروا تقولوا غير نهار الاثنين اللي بقيت شافيه عليه، ولا غير هادوك اليومين فاتوا هكا في رمشة عين، غمضت عيني وفتحتها لقيت ثلاثة لحقت وراحوا خلوني وحدي. كملوا معايا la vidéo حتى للاخير، دركا نحكي لكم كل حاجة. هنايا في اليوم الثاني والله ما قدرت يا حبيباتي انه نشارك معاكم هذا النهار كيفاه فات. شاركت معاكم غير خرجه خفيفة ظريفة، هذا ما كان. حبيت نربح هذاك النهار غير مع دارنا، نريح معاهم، نهضروا، نضحكوا، ناكلوا، نشربوا، المهم نحيو هذاك الوحش اللي كان حاكمنا. وقررنا انه نخرجوهم يشوفوا شوية الحالة هنا. وكما راكم تشوفوا قبل ما نخرجوا يا اختي الحجر راهو يطيح، ماشي غير الشتا، الشتا راهي دايرة حاله mais هكاك. وخرجنا لانه ما بقاتش مده طويلة يا ربي 20 دقيقة وراحت، والحالة رجع شباب وهايل. هنايا كنا في عين بنيان، رانا رايحين لل port على مدرك اذا مانيش غلطه حبيبات قلبي. فقط كملاحظه، البنات اللي راهم يقولوا لي علاه كي يخرجك راجلك شحال من خطره ما تقولي لناش وين داك، نقول لكم انا راني جديدة هنا ولحد الان ما نعرفش المناطق مليح. كيما دركا هاني على بالي وين رحنا، قلت لكم راني رحت لعين بنيان. هذه هي حبيبتي، مانيش نخبي عليكم، يعني كون جيت نخبي عليكم والله ما ندير لكم فيديو وين راني. المهم قلت لكم اليوم كنا نضنا بكري، وجدنا غدانا، اتغدينا، وبعدها بابا وراجلي راحوا رقدوا شوية، وانا وماما واختي بقينا نوجدوا في العشاء. حبينا نوجدوا على بكري هكا باه نخرجوا، وكي نعاودوا ندخلوا نلقاو عشانا اكيد واجد. هنايا رحنا درنا شوية، نحينا هذيك ضيقه الروح، واختكم كانت فرحانة فرحانة. واش نقول لكم، الفرحة تاعي راهي قد الدنيا يا اختي. شفت بابا راهو يدور قدامي وراهو في داري، ماما راهي معايا، اختي راهي قدامي، ربي يخليهم لي ان شاء الله وربي يطول لهم في عمرهم. وبلا ما نكذبوا على بعضنا راهو ما كانش كيما الوالدين في الدنيا هذه، ولا راني غلطه؟ هيا كامل قولوا لي في les commentaires اذا كاين في الدنيا هذه اللي يقدر يعوضك على والديك، قولي لي يا حبيبتي. انا عليا انا كيما راني نشوف واحد في الدنيا هذه ما يقدر يعوض لي على والديا. كاين هذاك كيما نقولوها الجهة الثانية اللي تخفف عليك وكامل، mais اللي يعوضك على والديك ما كانش، لانه الوالدين المكانة صح وحدها. وبعد ما دخلنا للدار كنا وجدنا طابله مع بعضنا انا واختي يد بيد، وقبلها رانا كلينا برا هكاك وحبينا نعاودو في الدار لانه غاضتني الماكلة هذيك اللي كنت وجدتها كي تفضل لي الغدوه من داك شكون راح ياكلها. كنا درنا سلاطه ودرنا كفته اللي هي طاجين زيتون باللحم مرحي، ووجدت لهم واحد البوزلوف ما عندي ما نقول لكم، جا هبال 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 كامل هبلوا عليه. راني شاركت معاكم الطريقة في اخر la vidéo، كملوا معايا la vidéo حتى للاخير دركا تشوفوا الطريقة كيفاه وجدتو. جات فيه واحد البنه وجا دايب ذوبان كيما نقولوها، جا هايل تاع النهار هذاك، ما قدرتش نشارك معاكم هكا باه نكونوا واضحين مع بعضانا. mais موراها عاودت خليت شوية، شوفوا خليت شوية هكاك ما طيبتوش الشيخي كيما كانش حاضر معانا لانه يموت عليه، خليت له شوية وعاود طيبتهم له بنفس الطريقة وداهم له راجلي اليوم. قلت له كي جا بنين وكامل والله غير نعاود نطيبه له بالطريقة هذه وياكلو، ما حبيتش نخليه في قلبي، تمنيت يذوق منه وياكلو. هاني وجدته له، راني رايحة نشاركه معاكم في اخر la vidéo. وهنا حبيت نوري لكم هاد les robes اللي كان جابتهم لي ماما، ربي يحفظها لي ان شاء الله وربي يطول لها في عمرها. هيا كامل قولوا لي في les commentaires اذا راهم يبانوا بلي مخيطين ولا مشريين. كانت خيطتهم لي في الدار، شرات القماش هي وخيطته. شوفوا راني بعيدة ومانيش قدامها هكاك، و les robes جاو قدي. والله العظيم تقول كنت معاها وعبات المقاسات كامل عليا، mais انا ما كنتش معاها. هاد la robe الاولى الموديل ماهوش يبان، ولكن هنايا في هاد la robe الثانية الموديل راهو باين. الاولى والثانية راهم موديل واحد، وكاينه واحدة اخرى رايحة تخيطها لي ليامات هادو ان شاء الله. الموديل ماهوش كيما هاك، كي نجيبها راني رايحة نشاركها معاكم. شوفوا هنايا ما همش يبانوا، لانه كي على بالكم الحاجة كي تكون ماشي ملبوسه ما تبانش. ان شاء الله في الفيديوهات الجايين كي نخرج فيهم راني رايحة نوريهم لكم، ما يبانوش خلاه باللي راهم مخيطين. نخليكم هنايا تشوفوهم كيفاه دايرين. وهنايا المفاجأة الكبرى اللي كانت دارتها لي نخليكم تشوفوها. كانت جابت لي حاجة من ذهب، جابت لي هاد المناقش راكم تشوفوا فيهم. على بالكم باللي في la vidéo ما راهمش يبانو كيما قدامكم، mais والله يا حبيباتي غير كي درتهم ضواو لي وجهي. والموديل هذا على بالكم باللي ما يديموداش، الفتله عمرها ويلات ديمودا. كتبوا لي كامل واش رايكم فيهم، واش نقول لك يا ماما ربي يخليك ليا ان شاء الله، وربي يطول لك في عمرك كي هي كي بابا، ربي يخليكم ليا. حبيت نوريهم لكم هكا تشوفوهم عن قرب. وفي الاخير حبيت نشارك معاكم كيما قلت لكم بوزلوف بالطريقة اللي كنت وجدتو فيها من قبل. هنايا كان عندي شوية تاع بوزلوف كان منقي، شرح راجلي هكاك منقي مقطع. انا واش درت له؟ عاود درت له تشليله وغليته في الماء حتى لوين طاب لي مليح. هذه راهي كمية قليله لانه كما قلت لكم راني طيبت به من قبل، وخليت غير هنايا حق شيخي وعجوزتي. هذا مكان كنت غليته مليح، شوفوا غليته حتى لوين طابلي وما داليش وقت طويل، يعني تمتم كان طايب، ما داش مني خلاه وقت طويل. هنايا عندي هذاك البوزلوف درته هو الاول في القدرة مع شوية تاع الزيت 3 مغارف ولا ما تكتروش باه ما يجيكمش ميدم. وكنت مقبل رحيت حبه تاع طماطم وحبه تاع بصل وشوية تاع الثوم، وعندي جامبو تاع الدجاج. على بالكم بلي من داك نطيب به لانه بنين، هما يقولوا ماشي مليح mais لا غالب رانا والفنا عليه، راني نحاول نقلل منه حتى نحيه خلاه. درت غير كمية قليله ما درتش حبه كاملة مع شوية من التوابل. وفي جهة واحدة اخرى كنت غليت الحمص راني دايرتها بجيه، وهذا البوزلوف كنت نحيت منه كمية قليله من الماء اللي كان غلالي فيه، يعني نحيو غير كمية قليله باه دركا نمرقو به. واش نقول لكم جهبال بما انه العيد راهو على الابواب ما عنده مفضل. نقول لكم جربوه بهذه الطريقة، اللي يكرهوه واللي ما يحملوش هذيك الريحة اللي تجي فيه، شوف والله العظيم غير بهذه الطريقة ما تجيش فيه هذيك الريحة وتجي فيه واحد البنه ما يبانش خلاه باللي راهو بوزلوف. جربوه بهذه الطريقة وردوا لي بالخبر. نقليه مليح، على بالكم بلي الحاجة كي نقليوها على نار قليله رايحة تجينا بنينه. بعد ما يتقلى لي مليح نضيف له هذيك الكمية من الحمص اللي كنت طيبتها من قبل، راهي طايبه كل شيء راهو طايب. ونعاود نغطي عليهم. ونكمل لكم دركا في الحكاية تاعنا. على بالي ليامات هادو راني مطولة عليكم الغيبة، والله يا حبيبات قلبي ما قدرت نشارك معاكم فيديوهات ولا روتينات ولا كيما العادة، لانه بعد ما راحوا دارنا عاودت حكمتني هذيك الكآبة من دارة وجديد. تقلقت كي راحوا وخلاوني وحدي النهار هذاك اللي راحوا. على بالكم كي خرجوا من الدار قبل ما يخرجوا كنت حاكمه في روحي، بقيت شاده روحي ما حبيتش نبكي قدامهم. شفت بابا راهو حاكم الدمعة، ماما راهي حاكمه الدمعة، اختي كل دقيقة تروح وتعاود ترجع عندي تحضرني وتروح. بقينا هكاك حاكمين كامل الدمعة في عينينا. mais كي خرجوا من الباب وشفتهم ديما وراحوا تماك اترتقت بالبكاء. وش نقول لكم يا حبيباتي، نهار كامل وانا نبكي، غدوه من ذاك فوتو كامل بكاء، ونهار هذاك هكا قلبي نار وشعلت فيه، وكل دقيقة نعيط لهم، كل دقيقة نعيط كي يلحقوا للدار، كل دقيقة نعيط. تليفون ماما كان طفالها، نعيط لاختي ونقولها دركا تفوت لي نحكي مع ماما، فوتوا لي ماما. كي تخرج لي للدار قاني نبكي ونعيط، ماما راحت، ماما مكاه، بقيت وحدي. المهم فوتها يومين ولا 3 ايام وانا غير نبكي. mais ان شاء الله يا ربي في العيد هاني رايحة نعاود نروح عندهم انا ونشوفهم، ورايحين يعاودوا يجيو عندي، وهذه هي الدنيا وهذا هو مكتوب ربي. نعاودو نرجعو هنايا la vidéo. كيما شتيو معايا كنت قلت لكم خليت كمية قليله من المرق، وهذيك الكمية اللي خليتها ما حبيتش نديرها كاملة باه ما تجينيش فيه ريحه قطعه، درت غير كمية قليله راكم شفتيوها قدامكم. ومرقت بكمية قليله من الماء، حطيت واحد فلفل حار وخليتهم كملوا اطيابهم مع بعضهم. في جهة واحدة اخرى كنت قليت البطاطا ودرتها في ال plat، وهنا راني ندير فيه هذيك المرقه فوق البطاطا. المهم راني ندير هكا فيهم كطبقه اخيرة وندخلهم يتجمروا لي مع بعضهم في الكوشة، يجيكم واحد البنه ولا اروع. جربوه بهذه الطريقة وردوا لي بالخبر، درك تشوفوه معايا في اخر la vidéo. واللي متعودين يديروه بهذه الطريقة اكتبوا لي كامل في les commentaires. دركا بقى لي غير نقول لكم حبيبات قلبي رانا لحقنا نهاية la vidéo. ان شاء الله يا نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اللي راهي يلحق معايا حتى لدركا وراهي تشوف فيا لاول مرة، نقول لك حبيبتي ديري abonner، وحبيباتي ديروا كامل ال like، ونحتاجكم كامل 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 تخليوا لي تعليقات شابين وحلوين كيما نتوما. ربي يخليكم ليا حبيباتي وربي يحفظكم ليا ان شاء الله كيما راكم مفرحيني. نقول لكم ربي يفرحكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بقاو على خير.